ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض سبحانك فقنا عذاب النار سبحانك فقنا عذاب النار ويتفكرون في خلق السماوات والأرض سبحانك فقنا عذاب النار ربنا
وما للظالمين من ربنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع وتوفنا مع الأبرار. وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا
إنك لا تخلف الميعاد. إنك لا تخلف وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بارك الله في صوتك يا شيخ، ما شاء الله. لا إله إلا الله. لا بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله.